يا خويا البضاعة اللي راك تدور عليها راها جاية خويا. ها غير العود اخويا راه كاين هنا، ما كاش كاع les marques تاع الهيه، غير دبي البضاعه، غير دبي اخويا. خصك دير القهوة في الحانوت، قال لك هذه تقلع الريحة كي تشم هكا تقلع الريحة من النيف تاع ال client كي تجي توريه البضاعة. هذه عفسه جديدة عند الايراني خويا. المهم البضاعة تاعك هي خويا راها جاية في محل بيع الملايه بالجملة. ايوا ملايات خوتي، هاهم البضاعة راها كاينه. هاي ليك البضاعة الملايه خويا دايرة حال. انا عجبتني هذيك الزرقاء، les couleurs اخويا يقالو noir. 12 سنة، 10 سنة. 50 بعد نجي ندي واحدة من بعد. نهضروا. ثاني موديل. كما راكم تشوفوا رانا في سوق نايف. هذا السوق موجود في منطقة نايف، معروف بالبيع بالجملة. هذه كاع مساحة خضراء. Pourtant هذه البلاد هذه دروك رانا في ابو ظبي، يعني ابو ظبي، ابو ظبي معروفة بالصحراء، ماشي ابو ظبي الخليج العربي كاع صحراء. ابو ظبي يا خويا شو كيردوها مساحة خضراء malgré الصحراء. اخويا خدموا بلادكم، عقبال لينا ان شاء الله. هذيك المساحة الخضراء، الصوالح، النخل، ال jardin والصوالح، با الله يبارك. رانا في la Mira Beach، هذا البلاج تاع تقول بالك خلصت 500 الف غير باش وصلت لهاد البلاج هذا في الطاكسي، بالك 30 اورو ولا شحال جات، ولا 25 اورو. بصح يا خويا ما يبقاش عليها الخاطر، plage vrai vrai luxe vrai شباب، حسب راك في كاليفورنيا. هذيك الدوش كي داير دنيا اخرى يا دي. ايه يا ولد خويا راه كان ليتكم السخانه. يا.